تعالوا مع بعضينا نشوف الحالة دي. 32 years old man presents with progressive fatigue, bone pains, confusion and easy bleeding from his gums and nose. مجرد ما حد بيجيله progressive fatigue ده احتمالات انيميا مثلا جامدة ممكن تعملها، وبون بينز وايزي بليدنج من الجمز. دايما احتمالات ايه الحاجه اللي تعمل ايزي بليدنج من الجمز والفاتيج الجامد والبون بين وممكن كونفيوجن. الليوكيمياز عامه ايه تدخل في مجموعه الليوكيمياز. For the past 2 weeks هو الليوكيميا الحقيقه بتinfiltrate لوكال في البونز، ممكن تديني بون بينز، بتكمبرس البون اليمنتس حواليها في الاول، فبتعمل لي بانسايتوبينيا في الاول. ار بي سيز تبدا تقل، الوايت بي سيز، البليتلتس، وبعدها بتخترق البون مارو وتطلع بقى ايه في البلاد تنفلتريت الايه التيشوز. ففي المرحله الاولى كل الخلايا اللي حواليها واطيه، بيسموها اليوكيميا، اللي هي بتكمبرس البون مارو، تبص تلاقي هي لوكالي انفلتريتنج بون بينز وفي نفس الوقت عامله انيميا، الار بي سيز قليله، فاتيج، مقلله البليتلتس، فعندهم بليدنج من الجمز، زائد اول ما تنفلتريت كمان بتنفلتريت في الجمز بعض انواع الليوكيمياز، يزيد موضوع البليدنج ده جدا من الجمز. ففي مراحل في اللوكيميا. المرحله الاولى واضح ان هو في عندنا هنا البروسيس او ايزي بليدنج حاصل، والبون بينز حاصله، وفي انفلتريشنز في الجم وبليدنج، البليتلتس متاثره زي ما شفنا من اللوكال بون مارو كومبريشن اللي حاصله. العيان ده ودي مدتها 2 ويكس، دي يعتبر حاجه تعتبر سريعه بصراحه، يعني بالنسبه لكثير من دي تعتبر حاله toward الاكيوت فورمز يعني. الفيزيكال اكزامينيشن فاينز مودريت فيفر، لقينا فيفر، وده بيحصل مع الخلايا الكتير في اللوكيميا بتتكسر، تبص تلاقي بقى في فيفر عندهم، وتاكيكارديا، هايبوتنشن بيحصل، بيتيكي من نقص البليتلتس، وانلارجد ليفر وسبلين وليمف نودز. دي فيتشر مهمه جدا هنا في العيان ده، ان مش مجرد بون بينز وبليدنج جامز وفاتيج، لا ده في انلارجد ليفر وسبلين وليمف نودز، تؤكد ان في عمليه انفلتريشن حاصله في تيشوز كثيره، الليفر والسبلين والليمف نودز. blood tests reveal pancytopenia، وده اللي لسه بنقوله في مرحله اللي هي الوايت بيسيز واطيه قوي، باستثناء طبعا هنا with predominant promyelocytes with granules and special bars. البرومايلوسايتس دي خليه في حاجه اسمها برومايلوسيتيك ليوكيميا، دي بتبقى في سبيشال بارز فيها كاركترستيك قوي ليها، بتتشخص في اللابوراتوري. البليدنج تايم، بروثرومبين تايم، والاكتيفيتد بارشال ثرومبوبلاستين تايم، والدي دايمرز ار اول elevated. معناها ان في حاجه حاصله مخليه كل الكواجيليشن فاكتورز متاثره ومتاخده في شيء، وكل دول elevated. معروف في البرومايلوسيتيك ليوكيميا انها فيها كومباوندز ممكن تانيشيت وستيموليت عمليه ديسيمينيتد انترافاسكولار كواجيليشن دي اي سي، ودي اللي تفسر لي كونسامشن للكواجيليشن فاكتورز، فيزيد البليدنج تايم والبليتلتس في عمليه الكواجيليشن، تقوم البليدنج تايم يزيد عشان البليتلتس متاثره، والبروثرومبين تايم والاكتيفيتد بارشال ثرومبوبلاستين تايمز وفي عمليه كواجيليشن حاصله، فالدي دايمرز بتعلى. يعني انا يوم ما الاقي هنا الحاله دي حاله ليوكيميا واضحه، وبعد كده دخلنا في سبيشاليتي اكتر، قلنا دي برومايلوسيتيك لوكيميا، لقينا اعراض ان في كواجيولوباثي شغاله بتستهلك الكواجيليشن فاكتورز بجنون، وده بيعمل لي كواجيليشن في حتت وبليدنج في حتت تانية. ويفسر لي تنوع الاعراض هنا. وات از ذا بيست انيشال تريتمنت؟ يبقى اي حاله لوكيميا برومايلوسيتيك لوكيميا عامله دي اي سي، وبالتالي البليتلتس مسحوبه في البروسيس، ففي البليدنج تايم بيزيد، والكواجيليشن فاكتورز مسحوبه هي كمان في الكواجيولوباثي اللي حاصله، فيزيد البروثرومبين تايم والاكتيفيتد بارشال ثرومبوبلاستين تايم،
وفي اكتيف كواجيليشن حاصل، الدي دايمرز بتاع الفايبرينوجين تبدا تتقاس ايه وتبان كل ده كان اليفيتد. فالبرومايلوسيتيك لوكيميا معاها دي اي سي بمعدل عالي، ولذا فدي واضح من الحاله بالشكل ده مع الايزي بليدنج من الجمز اللي موجوده، مع البيتيكي، مع كل الاعراض دي تقول لي في ايه الحاله دي داخله في disseminated intravascular coagulation، وعلاجها الرئيسي فريش فروزن بلازما وبليتلتس. هي دي اساس العلاج في الديسيمينيتد انترافاسكولار كواجوليشن، ان نعمل ريبلينشمنت للكواجوليشن فاكتورز اللي ناقصه، وننقذ اللحظه الحرجه دي للعيان، ونديله بليتلتس كمان عشان ايه اللي عنده تندنس واضح للبليدنج، والبليتلتس متاخده في عمليه الكواجوليشن اللي حاصله. فهنا بنقول it is a case of M3 اللي هي بيسموها برومايلوسيتيك لوكيميا، وكومبليكيتد هنا بدي اي سي. والدليل ايه؟ دليلي الكل بروثرومبين تايم، اكتيفيتد بارشال ثرومبوبلاستين تايم، الفايبرين ديجراديشن برودكتس عاليه، والبليدنج تايم عالي، معناها البليتلتس مسحوبه فيها. كل ده في لحظه تحتاج على طول البيست تريتمنت، لارج فوليوم اوف انترافينوس فلويد وذ فريش فروزن بلازما وبليتلتس، عشان نعوض ايه الكواجيليشن فاكتورز اللي مسحوبه في عمليه الكواجيليشن، ونعوض البليتلتس اللي هي انتانجلد داخل الثرومباي اللي بتتكون، ما هي عمليه دي اي سي. فهي ده العلاج الرئيسي، فريش فروزن بلازما وبليتلتس مع فلويدز، عشان بنعالج لو في شوك، وندي ونعالج الدي اي سي فولود باي ايه بقى؟ هنضطر ندي كيموثيرابي للحاله دي، هي سريعه جدا فهتاخد كيموثيرابي، ولكن نتيجه ان هي في مرحله انها عامله سبريشن للخلايا اللي حواليها جامد قوي في البون مارو، الوايت بيسيس قليله، العيان ده يحتاج انتي بايوتكس كمان وكيموثيرابي، ولكن ده للعلاج بعد كده. ولكن فور immediate intervention الفريش فروزن بلازما والبليتلتس، لان دي حاله مش برومايلوسيتيك لوكيميا عاديه، دي كومبليكيتد بدي اي سي. ودي شكل الايه البرومايلوسيتيك لوكيميا ايه تحت الميكروسكوب. وهنا اللي مشهور فيها ايه حاجه اسمها الاور بوديز دهيت، او الاور بوديز بتبقى ايه شايفينها ايه وده دي كاركترستيك قوي للبرومايلوسيتيك لوكيميا، يوم ما قال لي في رودز كده جوه الخلايا، هي دي الاور بوديز بتاعه الايه البرومايلوسيتيك لوكيميا اللي قلنا ممكن تعمل disseminated intravascular coagulation. كل نوع لوكيميا دي M3 بيبقى له فيتشر معينه، فدي الفيتشر بتاعتها الاور بوديز ديت، وانها بتندنسي ليه disseminated intravascular coagulation اللي شفنا لازم يتعالج بفريش فروزن بلازما وبليتلز، وبعد كده نهاندل ايه اللوكيميا ايه سيبريتلي. ونشوف السؤال اللي بعد كده باذن الله.